الطب في ما منظار بدي اقول الشرع. الضرورات تبيح المحظورات. نعم. يعني انا ما بدي اوصل لدرجه اني والله يا عم اسعل لدرجه اني ما عاد احسن اتمالك نفسي حتى اخذ دواء السعله. انا بدي اخذه من البدايه، هل يجوز ذلك؟ يعني من ساعة ما لاحظتك عم تكرر السؤال على الدكتورة عرفت انه راجع. انه أدوية السعال تستوجب استخدام، وعم تقول لك نسب. يا اخي صدقها نسب قليلة. ما في يعني مو كل الادويه كثير. دكتور، مو كل. حقيقة هذا سؤال مهم جدا، لأننا اليوم نحن في منظومتنا العلاجية نتعامل مع أطباء نثق بهم. هذا يقتضي لأجل أن نكون أكثر اطمئنانا أن نمضي لنسأل عن الأدوية التي تشتمل في تركيبها على بعض نسب الكحول.